إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس جوجل فورم. إذا اليوم غادي نشوفوا كيفاش نموديفيو لو تيم ديال الفورمولير ديالنا. دونك باش نموديفيو لو تيم ما علينا إلا نكليكيو على هاد لابارتي هادي هنا. دونك اون فوا تنكليكيو سوا إلا بغينا نديرو سو فورم ديماج، يعني هاد لونتيت ديالنا. دونك هي لابارتي فيها اون تيت، كاين الكولور دو تيم، كاين الكولور د لاغيير بلان، وكاين ستيل دو لا بوليس. دونك بالنسبه لنا الكولور هنايا ممكن نموديفيو، باغ اكزومبل نديرو هاد الكولور مثلا، ونديرو شي كولور دو فون بحال هكا. دونك ممكن ايضا نبدلو لا كولور ديال لاغيير بلان، مثلا نديرو ديال لونتيت مثلا كما قلت لكم. نجيو لهنايا نكليكيو هنا ونعزلو شي كولور ديال هاد لابارتي ديال لونتيت. دونك هنا جوجل فورم عطينا بزاف ديال لي كاتيجوري ديال لي زيماج. دونك بالنسبه لنا هنايا هاد لي زيماج مديورين بار كاتيجوري، يعني حنا غنشوفوا هاد الفورمولير اللي غنديرو اش من دومين باغ اكزومبل. وغادي نجيو مثلا الى لقينا مثلا اليمونطاسيون ريستوراسيون. دونك هانتوما تلاحظوا غادي نلقاو بحال هكا، بحال هاد لي زيماج هادو. دونك ها هما. دونك الا كليكينا هكا غادي نكليكيو على انسيري. دونك ها هي غادي نلقاوها هنايا تانسيرات قدامنا. دونك من بعد في لونتيت، دونك من بعد عندي هنايا الكولور ديال لاغيير بلان ديالي ممكن نموديفيها، يعني نعزل واحد لا كولور هنايا ونموديفيوها بهادو. يعني الا بغيت بحال بغينا نقولوا يعني نفونسيو لي كولور ديالي، ولا بغيتهم غير خفاف، دونك من هنايا تنعزل دونك الكولور اللي بغيت. سينون لما عجبونيش هاد لي كولور اللي قدامي ممكن نكليكي على هاد بلوس وناخذ كولور باغ لا سوري ديالي. ولا لا كنت عارف لو كود اكزا ديال الكولور ديالي ممكن نسيزيه هنا نكتبوه هنايا. دونك مثلا الا خدينا هاد الكولور هادي وكليكينا هنا ودرنا اجوتي، دونك ها هو زاد لنا هنا وعطانا لي كولور اللي متعلقه بها. دونك ها هما كل ما زدنا كل ما تيزيد في تيفونسي ولا تيخفف الكولور. دونك هاد لابارتي هادي عندي ستيل دو لا بوليس باغ اكزومبل. عندي هنايا 4 ديال لي تيب ديال البوليس، سوا سامبل سوا هاد لي زوتر بوليس. ولكن من الاحسن نخليو هادشي سامبل، لان الناس ما تبغيش تشوف مثلا ان فورمولير بهاد زعما هاد لي بوليس هادو. دونك من الاحسن نخليوه سامبل ونخدموا به هكا. دونك هذا هو لا بارتي ديال لي تيم ديالي. الا بغيت نكونسلتي الفورمولير ونشوفوا كيفاش غيبان، ما عليا الا نكليكي هنايا على هاد لا بارتي ابيرسو وانتوما هكا تيجي. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا جزيلا على المتابعه.